Les réseaux sociaux، حتى يعني في les médias شفنا هذا الفيلم يعني خدا طابع يعني واسع وكبير وانتقادات كبيره. بيونا مولفه نشوفوها في ادوار كيما بصح واش من الفيلم؟ واش من الفيلم الاخراني اللي درتيه، الفيلم الاخراني اللي درتيه. اما هو لا، الفيلم تاع الدخان. Ah, à mon âge, je me cache pour fumer تاع ريحانة. Je me cache pour fumer la cigarette. Ah, voilà. À mon âge, je me cache pour fumer. Voilà. Ben, لعبت الدور كما لازم الحال، كما الواقع، وهذا ما كان. انت تشوفي بلي هذا هو الواقع الجزائري؟ لا، ما نقولكش الواقع الجزائري، ما نقولكش الواقع الجزائري، نقول لك انا عيطت لي ريحانه، قالت لي عندك le rôle ديالك هذا هو. انايا قمت بالدور ديالي، قمت به، ودوك اللي باقي مانيش راح نحكم في المخرجة ولا في السيناريو ديالها واش دارت مع الاخرين. صح، حنا ولفنا بيونا نشوفوها يعني في ادوار تاع مراة يعني اللي ربة بيت، يعني مع تاع la famille ومنا كيما الحريق، الحريق، فيلم الحريق، يعني كنا نشوفوه زمان. دوكا بيونا ولينا نشوفوها في ادوار واحدة اخرى، تبدلت، ونقدروا نقولوا تحولت يعني نهائيا في تقمص الادوار. شوفي، انا دوكا فيك راني في فرنسا وراني نخدم مع l'Europe وراني نخدم مع الامريكان. دوكا فيك انا نقول لك حاجه، لو كان بلادي دارت des films وكاع، واش جابني انا لاوروبا؟ فهمتي؟ بكري في وقت بومدين الله يرحمه كانوا افلام وكاع، jamais خرجت من بلادي، عاد نخدم تماتيك. بصح مع اللي صرا الهم اللي صرا في الجزائر وكاع، انا قعدت تماتيك. بصح في 98 بصح هي مشاهد مخلة للحياء، يعني اعتذر على هذا الشيء، لكن اني نجيك في الموضوع. تفضلي تفضلي. لحقني باش راكي تقولي لي الافلام هكذا وانا نحكم فيهم، انا les réalisateurs ولا les producteurs. لكن تمثل السمعه، سمعه المراة الجزائريه، سيده بيونا. سمعه المراة الجزائريه، شوفي الدور ديالي كيفاش داير، اللي باقي هضري مع الاخرين، ما تهضريش معايا انا، فهمتي؟ هضري معايا على الدور ديالي. الدور ديالي مرأة جزائرية اللي لعبت الدور ديالها وعروستها ناضت معاها وكايديك. انا نعس الادوار ديالي، بصح ما نقدرش نهضر على ادوار الاخرين. هذيك هضري مع المخرجة وهضري مع les producteurs. طيب سيده بيونا، شكرا لك على هذه المداخله، نشكرك على هذه المداخله. ومشاهدينا الاكارم، بهذا نختم الموعد الثقافي، نشكركم على.